هيا ها حنا حلينا الباب، جات الورقة تاع تريسيتي. اليوم l'équipe جبنا لكم فيلا شابه بزاف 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 بزاف. فيلا هذه المساحة تاعها شحال قلنا؟ 150. صح، فيها ثلاثة كراجات، ثلاثة براطم، كل appartement séparé. البراطم دوك ندخلوكم للداخل وراح تشوفوهم. المنطقة اللي رانا فيها خاوتي العزاز، دار اللي مليها للبيع، دار هذه للبيع كما راكم تشوفوا. وهذو ناس شراو علينا الحمد لله ما شاء الله، ما صار لهم تا problème. يعني حنايا تشري بال confiance. هذه الحومه اللي هنايا ناسها كامل معروفين والحمد لله يا ربي. صح، حنا واش راح نديرو؟ راح نورو لكم la terrasse، ال appartement الاولى، ال appartement الثانيه، ال appartement الثالثه، ونعطوكم numéro téléphone direct تاع مولاها. كراج الاول مول ال appartement الاولى، كراج ثاني، ال appartement الثانيه، كراج ثالث، ال appartement الثالثه. البراطم مخدومين هايلين، مفصلين هايلين. عندك صالون زائد شحال من chambre؟ هاي ندوكم البلاصه. رانا في الجزائر العاصمة اللي هي تابعه الى شراربه، الكاليتوس شراربه. الناس اللي في الكاليتوس، الناس اللي تحب ديروا dépôt، الناس اللي تحب ديروا مانيش عارف يعني فيلا دير فيها الخدامين، الامورات هذه كلها. يلا شدت شنو نطلعوا، بسم الله نطلعوا. شو الكراجات عاديين كيما راكم تشوفوا. ندخلوا لهنايا طلعه تاع الدروج هنايا، كل واحد وال appartement تاعو. دوك نوري لكم ديالك كيفاش مخدومين. قعدت لهم خدمة تاع 30% بالك ولا 20. خاوتنا كل يوم les affaires مع ايمن، كل يوم les affaires مع ايمن. يلا كل appartement وحدها، هذه ال appartement وحدها طلع الفوقه، وهذه appartement هنايا تدخل وحدها. كي تدخل لهنايا ال appartement هذه عندك صالون كبير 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 الله يبارك، زائد مطبخ كبير، زائد بالكون تاع المطبخ. صح، وعندنا هنايا غرفة، عندك من هنايا حاشاكم تواليت زائد دوش. هنا قاعد لها غير ال faïence، تريسيتي مخدومة، plafond مخدوم، تلباس، chambre منا و chambre منا. Numéro téléphone تاع مولاها دوك نعطيو لكم في numéro téléphone تاع مولاها دوك نعطيو لكم في وسط الفيديو. يلا نزيدو نطلعو. appartement الزوجة كيف كيف كيما الاولى، نفس ال schéma. نزيدو نطلعو appartement الثالثة. يلا نزيدو نطلعو لل appartement الثالثة. الله يبارك. من قبل جبنا لكم morceau تراب تاع promotion، ودوكا جبنا لكم فيلا في شراربه حمادنيه هذه واجدة، دير لها غير ال faïence وتدخل تسكن. الله يبارك ما شاء الله. زيد كيف كيف نفسها، كوزينه، تواليت، ثلاثة غرف ما شاء الله. نزيدو نطلعو الفوقه la terrasse. لي كيبارطاجيونا ال live، les j'aime، les commentaires، وان شاء الله اللي راح يولي الاول في la page نديروا له les cadeaux ونفرحوهم. الناس اللي تبارطاجي معنا ما تعبش باطل، نهارات يدوا les cadeaux ونهارات يشرو هذو les affaires اللي راني نحطهم. ربي يحفظكم وبارك الله فيكم. هي حاجة الشابة اللي فيها دارك قدام l'autoroute، هاي l'autoroute، هاي الدروج وليت ما ننجمش كبرت. ها هو l'autoroute، رانا قدام l'autoroute، هاي l'autoroute كيما راكم تشوف فيها. L'autoroute 2 دقايق راك فيها. هذه هي l'affaire تاع الدار، هذه يحتاجوها يشريها، ينجم يشريها ناس الشرق ناس الغرب. علاه المطار هاو ال satellite تاعو، هاو المطار، هاو المطار، هذا المطار. هذه قادر اللي يشريها يكون من الشرق ولا من الغرب ولا من الجنوب، يديرها يرقد فيها كي يجي يقضي صوالحو اموراته هنايا. حومه calme، ما كاش سراقه، ما كان والو. المطار قدامك يا العزيز، ومنا ما كاش compromis باش تروح المطار، يعني من هنايا ما كاش compromis باش تروح المطار. و Alger باينة، Alger هاي، هاي Alger. يعني هذه هي l'affaire تاعنا تاع اليوم. ربي يعاونك خويا، les commentaires تاعكم نعتزوا بهم وربي يجازيكم. ومنا يقلعوا السكان، يعني انت راك في البداية تاع السكان. ومن هيها يجوك مقابلينك الجبل الشريعة وعمروسه وباطيمات الدنيا الكبيرة هذيك اللي ليها. ربي يحفظكم وبارك الله فيكم وتبقى على خير.